السلام عليكم اعزائي المشاهدين. اولا كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غبنا عليكم شويه ولكن غير الظروف ديال الخدمه. اليوم ان شاء الله جيناكم فيديو جديد اللي غنقدم لكم فيه بات فرويد مير بطريقه سهله يمكن لكم انتم تصيبوها في ديوركم بهذه الطريقه اللي غادي تشوفوا معايا في الفيديو. خليكم معايا تشوفوا لي زانغريديون. بالنسبه لي زانغريديون غنحتاجوا كالامار، غنحتاجوا كروفيت، غنحتاجوا البوارو مهرشي، فوس توم، لي بالو، وغنحتاجوا ليمون، ملح والبزار، لا كريم فريش، لي روكيت ديكوراسيون، غنحتاجو طاغليات اللي طيبناها مدة 8 دقائق. وبالنسبة للفوق غنحتاجو القشور ديال الكروفيت، البوارو، الجزر والثوم مهروسة. غنضغط الابتلال نوجدو الفون ديالنا، نحطو كلشي في الكاسرول، شوية الزيت وغنربطو فوق البوطة طيطيب. غنشحرو لوفو ديالنا حتى كياخد كولور ذهبي مزيان، خصو يتشحر مزيان ضروري. بالنسبه لهاد لوفو هو اللي كيطلع لي الباط مزيان، ضروري خصكم ديروه. غنخليوه يغلى مدة 10 دقائق ونطفيو عليه. ملي كتسخن المقله ديالنا مدة 3 دقائق، في البلاصه كنحطو الزيت ونحطو مع لي زانغريديون. فوالا غنحطو لي بالو، ليمون، كالامار، نحطو الكروفيت، دابا غنحطو البوارو ديالنا، مع طوماط سوري، دابا غنحطو الثوم، وغنحطو لوفو ديالنا،
شويه مال على حسب الذوق. الابزار اولا فلفل اسود، بالنسبه لهذا الفول اللي درنا راه هو اللي كيزين لي الباط بزاف، هو اللي كيعطيني المذاق. دابا غنحطو لا كريم فريش، ديما لا كريم الاحسن ما تكونش ثقيله بزاف، لاصوص ديالها تكون بحال هكا بهذا الشكل، تكون خفيفه. دابا غنحطو ليه الباط ديالنا، نخليهم شويه يتشحروا شويه. ودابا غندريسولو في البلاط ديالنا. غنديكوري بشويه ديال البيض. هذا هو الاخر ديال بات فرويد مير ديالنا، نتمنى يعجبكم، وإلا عجبكم بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وحبابكم، ودعمونا ديما باللايك وسبسكرايب، وصيوصلكم ديما الجديد ديالنا، واللي باقي ما شارك معنا يشارك معنا في القناه. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بحاجه جديده.